يا زوجة وصي رسول الله، السلام عليك يا عزيزة الزهراء، السلام عليك يا أم البدور السواطع، السلام عليك يا فاطمة بنت حزام الكلابية المكنات بأم البنين، ورحمة الله وبركاته. أشهد الله ورسوله أنك جاهدت في سبيل الله، إذ ضحيت بأولادك دون الحسين عليه السلام ابن بنت رسول الله، وعبدت الله مخلصة له الدين بولائك للأئمة المعصومين، وصبرت على تلك الرزية العظيمة، واحتسبت ذلك عند الله رب العالمين، وآزرت الإمام علي بن أبي طالب أمير المؤمنين في المحن والشدائد والمصائب، وكنت في قمة الطاعة والوفاء، وأنك أحسنت الكفالة وأديت الأمانة الكبرى في حفظ وديعتي الزهراء البتول عليها السلام الصبطين الحسن والحسين، وبالغت وآثرت ورعيت حجج الله الميامين، وسعيت في خدمة أبناء رسول رب العالمين، عارفة بحقهم موقنة بصدقهم، مشفقة عليهم مؤثرة هواهم وحبهم على أولادك السعداء، فسلام الله عليك كلما دجن الليل وأضاء النهار، فصرت قدوة للمؤمنات الصالحات، لأنك كريمة الخلائق تقية زكية، فرضي الله عنك وأرضاك، وجعل الجنة منزلك ومأواك، ولقد أعطاك من الكرامات الباهرات حتى أصبحت بطاعتك لسيد الأوصياء وبحبك لسيدة النساء الزهراء وفدائك بأولادك الأربعة لسيد الشهداء بابا للحوائج، فإن لك عند الله شأنا وجاها، وبحبك لسيدة النساء الزهراء عليها السلام وفدائك بأولادك الأربعة لسيد الشهداء بابا للحوائج، فإن لك عند الله شأنا وجاها محمودا. والسلام على أولادك الشهداء العباس عليه السلام قمر بني هاشم باب الحوائج، وعبد الله وعثمان وجعفر الذين استشهدوا في نصرة الحسين عليه السلام بكربلاء، فجزاك الله وأجزاهم أفضل الجزاء في جنات النعيم.
اللهم صل على محمد وآل محمد صلاة كثيرة دائمة برحمتك يا أرحم الراحمين. ورحم الله من أهدى ثواب سورة المباركة الفاتحة إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات تسبقها الصلاة على محمد وآله الطاهرين. يا زوجة وصي رسول الله السلام عليك يا عزيزة الزهراء، السلام عليك يا أم البدور السواطع، السلام عليك يا فاطمة بنت حزام الكلابية المكنات